الظهر مو الصبح. لا ابويا، مرتي مثقفة، وينها وين حلب الهاشه؟ فدوى اروح لك يا ابوي. ها، يعني المثقفه ما تحلب الهاشه مو؟ شوف بويا، انت تعرف بالوضع، احنا عالم ريف، عالم ريف غنامه. جايب لي مرة مثقفة ما تعرف، هاي الحكي مو يمك، احلب انت بمكانها، مو مشكلتي. هاي المشكلة مشكلتك انت، اتحملها. ابويا فدوى اروح لك، خلصنا من حلب الهاشه. خلينا نشيل لك فقره، يجوز فقره. لا يبا، انا اعترض. الهاشه ما لها منه. لا يبا، بالله اعترض. تعترضون؟ اي والله. طيب، انا عندي لكم راي ثاني. شنو؟ شنو هسه الرأي؟ ثواني. يعني انت مرتك ما تحلب الهاشه؟ لا، ما تحلب الهاشه مرتي. ما تحلبها؟ ما تحلب. الهاشه؟ ما تحلب. الهاشه؟ ما تحلبها ابدا. هاش، شوف ابوي، انت لا تقعد يمنا هنا، وانت هم تعترض ابويا؟ ايوه. ما شاء الله، وليداتي نعم منكم انتم. انت لا تحلب الهاشه ولا هو الهاشه، يعني احلب هذا الهاشه، الهاشه.